ليه ساعات بيبقى نفسي حد يسألني مالك، ولما حد يقول لي فيك ايه اقول له مفيش. احنا للاسف مش دايما بنكون عايزين نحكي، انما اوقات بنبقى عايزين حد ياخد باله ويلاحظ ان احنا فينا حاجة. لان فكرة ان انا احكي واقول اللي جوايا اوقات ببقى خايف ان اللي قدامي ما يفهمنيش، او احس ان انا كشفت نفسي او قلت كتير جدا من التفاصيل، احس انه لا انا تمام مفيش حاجة. لان الاعتراف ان في جوايا حاجة مضايقاني ده ممكن يخليني مضطر ان ابرر او اشرح او اوضح تفاصيل ممكن انا مش جاهز ومش عارف المشاعر دي ممكن توديني لفين. في ناس شاطرة قوي انها تعرف اللي قدامها من غير ما يتكلم. في اوقات بتبقى نفسها ان اللي قدامها يكون عنده نفس الملكة دي، فاللي قدامي يعرف انا فيها ايه من غير ما اتكلم، فيقول لي اللي انا محتاجه، يقول لي اللي انا اوقات ممكن محتاج احسه، يديني الاهتمام او الاحتواء اللي انا بدور عليه، يقول لي حتى الحلول للمشكلة اللي أنا بواجهها ومش لاقي لها حل، بس من غير ما أنا أتحمل عبء الحكي أو التعبير عن المشاعر اللي جوايا. عشان كده كتير جدا من كلمة مفيش حاجة اللي احنا بنقولها هي مش معناها الحقيقي إنه فعلا مفيش حاجة، إنما معناها إن أنا مش عارف أقول، مش عارف أعبر. معناها أوقات إن في حاجات كتيرة قوي وأنا مش عارف أبدأ منين ولا منين. معناها اوقات ان انا مش عايز اتوهك معايا ولا ادخلك في تفاصيل ممكن انت يكون عندك مشاكل انت كمان، فانا مش عايز احملك عبء المشاعر اللي انا اوقات ممكن اكون بحسها. عشان كده يمكن اوقات اكتر حاجة احنا محتاجينها هو ان احنا نحس ان في مساحة امنة اكتر من مجرد سؤال. يعني مش حد يقول لي مالك فاقول له مفيش، او يقول لي مالك فاقول له والله متضايق شوية. اكتر انا محتاج ان انا احس ان في مساحة امنة انا اقدر اخرج فيها مشاعري، واقدر اكون فيها انا زي ما انا من غير ما احس ان انا ممكن يتحكم عليا. فلازم تبقى فاهم ان المشكلة مش في ان مفيش، قد ما المشكلة ان انا محتاج احس ان اللي قدامي امن كفاية عشان اقدر اخرج ليه مشاعري. عشان كده دايما لما حد يقولك مالك ما تقولش مفيش، على الاقل ابدأها بحاجة بسيطة جدا، ان في حاجة مضايقاني بس انا دلوقتي مش جاهز ان انا اعبر عنها. خلي دي تكون البداية اللي بتكسر بيها كلمة مفيش.